أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معنا النهاردة مجموعة من العربيات، منها عربيات هيونداي وكمان كيا وكمان نيسان وكمان عربيات فيات وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية ميتسوبيشي لانسر شارك موديل العربية 2008. العربية بحالة جيدة جدا، العربية رشة حزام نظافة فقط. العربية فابريكا دواخل، العربية فيها عداد شرعي 130,000 كيلو. العربية لسه معمول لها جميع الصيانات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر شارك موديل العربية 2008. سعر العربية 140,000 جنيه. سعر العربية 140,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 066 85 377. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 066 85 377. العربية اللي معانا دلوقتي عربية تويوتا ياريس موديل العربية 2008. العربية أعلى فئة. العربية فيها جميع الكماليات. العربية أوتوماتيك. العربية فيها 4 زجاج كهرباء. العربية فيها فرامل ABS، والعربية فيها 2 إيرباك. العربية فيها طقم كاوتش جديد وبطارية جديدة وعفشة وموتور بحالة ممتازة. العربية فيها تكييف ثلاجة. السيارة أو العربية رشة خارجي فقط للنظافة. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. العربية فيها رخصة لشهر 8 2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا ياريس موديل العربية 2008. سعر العربية 140,000 جنيه. سعر العربية 140,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 3 44 300. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 3 44 30. العربية اللي معانا دلوقتي عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2008. العربية خارجي. العربية فابريكا بالكامل ما عدا اكسدام خلفي نظافة من الخرابيش. العربية بالكتالوجات بتاعتها. العربية عداد شرعي 148,000 كيلو فقط. العربية فيها كاسة تاتش بلوتوث. العربية فيها جميع الكماليات. العربية فيها 5 جنوط سبور. العربية فيها إيرباج وفيها بطارية جديدة. العربية المكنة والفتيس والموتور بحالة الفابريكا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا كرولا موديل العربية 2008 خليجي. سعر العربية 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 259 24 278. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 259 24 278. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي كريتا موديل العربية 2017. العربية عداد شرعي 32,000 كيلو فقط. العربية بدون أي دهان خالص. العربية فيها رخصة لمدة سنة. العربية أعلى فئة بالبصمة. العربية فيها جميع الكماليات. العربية فيها إشارات مرايات وكمان فيها إيرباج وفيها فرامل ABS. العربية فيها طارة مالتي. العربية فيها جنود 17. العربية فيها باور وسنتر وفوج لايت وكمان فيها شاشة اندرويد وكمان فيها فرش جلد. العربية الاستبن بتاعها منزلش على الأرض. العربية بحالة جيدة تماما. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي كريتا موديل العربية 2017. سعر العربية 288,000 جنيه. سعر العربية 288,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 224 54 791. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 224 54 791. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2009. العربية زيرو دواخل.
العربية رشة بالكامل من الخارج. العربية رشة كبوت وسقف وشنطة بدون معجون. العربية فيها عداد شرعي 144 ألف كيلو فقط. العربية المكنة والعفشة بحالة ممتازة. العربية فيها تكييف ثلاجة وفيها فرش بلادها. العربية فيها رخصة لشهر 7/2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي فيرنا موديل العربية 2009. سعر العربية 92 ألف جنيه. سعر العربية 92 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 39 35 85 413. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 39 35 85 413. العربية اللي معانا دلوقتي عربية فيات شاهين موديل العربية 2003. العربية فابريكا بره وجوه بدون بويا خالص. العربية فيها عداد شرعي 87 ألف كيلو. العربية بحالة الموتور بحالة ممتازة. الموتور 1400 سي سي. العربية فيها رخصة لمدة سنة مرور طنطا. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات شاهين موديل العربية 2003. سعر العربية 56 ألف جنيه. سعر العربية 56 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 118 02 625. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 118 02 625. العربية اللي معانا دلوقتي عربية فيات 128 موديل العربية 1992. العربية فيها رخصة لمدة سنة ونص. العربية موتور 1300 سي سي. العربية مرور أسيوط. العربية فابريكا من الداخل. العربية فيها زجاج كهرباء ونظام إنذار. العربية استخدام خفيف. السعر قابل للنقاش إن شاء الله. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات 128 موديل العربية 1992. سعر العربية 30 ألف جنيه. سعر العربية 30 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 021 01 449. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 021 01 449. العربية اللي معانا دلوقتي عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. العربية زيرو بره وجوه. العربية بدون توكيلات يعني البيع من المالك مباشرة. العربية خليجي وارد السعودية. العربية فيها جميع الكماليات. العربية فيها سكاكين خلفي وأمامي. العربية فيها رخصة لمدة سنة ونص. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. سعر العربية 197 ألف جنيه. سعر العربية 197 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 665 77 176. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 665 77 176. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2016. العربية فيها عداد شرعي 90 ألف كيلو فقط. العربية فابريكا بالكامل. العربية أعلى فئة. العربية بانوراما. العربية جميع الصيانات منتظمة بالتوكيل بالفواتير. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان قشقاي موديل العربية 2016. سعر العربية 298 ألف جنيه. سعر العربية 298 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 210 10 722. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 210 10722. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2014. العربية بحالة المصنع. جميع الصيانات بتاعت العربية في التوكيل. العربية الاستبن بتاعها منزلش على الأرض. العربية رشة بعض الأجزاء من الخارج للبهتان اللون فقط. العربية السعر قابل للتفاوض إن شاء الله. والمعاينة هتكون في مدينة نصر أو القاهرة الجديدة. المعاينة من المالك مباشرة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2014. سعر العربية 148 ألف جنيه. سعر العربية 148 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 113 32 992. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 041 33 29 92. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات.
لو عجبك الفيديو او استفدت منه ما تبخلش علينا اللايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.